سلام لكم متابعينا الكرام، يا رب تكونوا بخير وسلام. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم موديل البنطلون اللي شايفينه قدامكم بناء على طلب احد المتابعات. اتمنى الفيديو ينول اعجابكم واتمنى لكم مشاهده ممتعه. بنطلون هياخد طول البنطلون مرتين زائد ربع متر. يعني انا لو عندي طول البنطلون 100 سنتي فهيبقى عندي القماش مترين وربع. ربع المتر الزياده ده هيكون للتانية وللقمر. هشتغل على مقاس 44 وهشتغل الخلف الاول. الخلف هياخد طول البنطلون زائد 5 سنتي. ال5 سنتي دي لان البنطلون في الخلف بيكون اطول من الامام عند الحاجب. كمان هضيف له 4 سنتي او 3 سنتي مقدار للتانية، دي حاجة هترجع لرغبتكم. وهنقص مقدار الكمر. عندي مقدار الكمر لو هعمله 4 سنتي او 5 سنتي هنقصه من الامام والخلف في الطول. هنا طول القماش في الخلف هيكون 104 سنتي. عرض القماش هيكون مطبق ربع دوران اكبر حجم زائد عرض الحجر زائد 3 سنتي او 4 سنتي زيادة خياطة. عندي ربع دوران اكبر حجم 26 سنتي زائد عرض الحجر هيكون في حدود 12 سنتي او 11 سنتي، يعني هيكون 36. و4 سنتي لزيادات الخياطة هيكون 40 سنتي في العرض مطبق و104 سنتي طول. هقسم القماش وهنيجي نشوف هنشتغل ازاي. ده كده مقدار الخلف. طبعا القماش مطبق زي ما اتفقنا هيكون بالشكل ده. ده مقدار ال4 سنتي او ال5 سنتي الزيادة بتوع الحجر. احنا اتفقنا ان حجر الخلف بيكون اكبر من الامام. عندي طول الحجر 28 سنتي، هحذف منه مقدار الكمر. الكمر بيكون 4 سنتي فهحذفه من ال 28 هيبقى 24 سنتي طول الحجر. عرض الحجر 11 سنتي، يعني بيكون من 11 ل 12 سنتي. وبرضه هاخد طول الحجر مع المسافة اللي انا مخليها زيادة. عندي دوران الوسط 78 سنتي، ربعها هيكون 19.5 زائد 3 سنتي مقدار البنسة هيبقى 22.5. فهقيس 22.5. هقسم المسافة دي على 3 علشان اخد بعد البنسة. عندي المسافة دي 22.5، يعني تلتها هيكون في حدود 7 سنتي ونص بالشكل ده. المسافة دي اللي هتكون كسرة البنطلون او النقطة دي هتكون كسرة البنطلون، فانا هقيس المسافة دي بالشكل ده. هنا 20 سنتي وهعمل خط بالطريقة دي علشان اعمل وسع الرجل. هقيس طول البنسة 10 سنتي. او الخلف بيكون فيه بنستين زي ما انا عاملة مكان البنسة التانية بالشكل ده. هضيف 1 سنتي بس علشان انا مخليه 3 سنتي بس لبنسة واحدة، فانا هعمل 1 سنتي زيادة علشان يكون مقدار البنسة 4 سنتي. 2 سنتي للبنسة دي و2 سنتي للبنسة دي. كده عرض البنسة هيكون 2 سنتي، كل بنسة 2 سنتي. طول الجنب 18 سنتي. دوران اكبر حجم 26، هنقص 1 سنتي هيبقى 25 علشان انا بشتغل في الخلف. عندي وسع الرجل هيكون 30 سنتي، فهعمل 15 سنتي قبل الخط بالشكل ده و15 سنتي بعد الخط. ادي 30 سنتي. هوصل النقطة دي بنقطة الحجر، نقطة 30 سنتي وسع الرجل بنقطة الحجر. برضو النقطة دي هوصلها بوسع الرجل بالشكل ده. هعمل دوران الحجر بالطريقة دي، وشايفين المسافة دي هوصلها بدوران الوسط بالشكل ده. هاخدها بدوران بالطريقة دي. كده اكون قصيت الخلف. هنيجي دلوقتي نشوف الامام. طول القماش في الامام هيكون 100 سنتي. عرض القماش هيكون ربع دوران اكبر حجم
زائد 20 سنتي. ال20 سنتي دي للكالونة. الكالونة انا عندي كسرتين، كل كسرة هيكون عرضها 5 سنتي. طبعا زي ما عارفين بناخد الضعف، يعني الكسرة ليها 10 سنتي، فانا عندي الكالونة كسرتين هيبقى 20 سنتي. 20 سنتي للكالونة، و26 ربع دوران أكبر حجم يعني 46. وهضيف 8 سنتي عرض الحجر يعني 54، و3 سنتي مقدار الخياطة وعلى حسب رغبتك يعني 57 سنتي في الحدود دي، أو 58 سنتي ده العرض. هاخد 8 سنتي عرض الحجر أو 9 سنتي علشان زيادة الخياطة. طول الحجر 24 سنتي، وهعمل دوران بالطريقة دي. هقيس مقدار الكالونة اللي هو 20 سنتي، ادي ال20 سنتي دي هشتغل من بعدها. عندي دوران وسط 19.5 زائد 2 سنتي مقدار البنسة هيبقى 21.5. ادي ال21 سنتي ونص. في النص هعمل مقدار البنسة، هاخد نص المسافة بالشكل ده وهعمل بعد البنسة. شايفين ده مقدار الكالونة، انا بشتغل من بعده. ده كده ربع دوران الوسط زائد 2 سنتي مقدار البنسة. طول البنسة هيكون في حدود 10 سنتي بالشكل ده، 1 سنتي يمين 1 سنتي شمال. طول الجنب 18 سنتي. دوران اكبر حجم 26 سنتي زائد 1 سنتي 27 عشان انا بشتغل في الامام. من عند الرجل من تحت هدخل في حدود 4 سنتي بالشكل ده، وهوصلها بالحجر بالطريقة دي. هثبت المازورة بالشكل ده وهقيس المسافة دي. هنا طلعالي 48 سنتي، فهقيس ال 48 سنتي لحد ما اوصل لاخر البنطلون، وهوصلها بالطريقة دي. كده هكون قصيت البنطلون. هاجي دلوقتي نشوف مكان الكالون هتكون كام سنتي. لو هتعملوه بكسرتين مفيش مشكلة، هتعملي كل كسرة بالطريقة دي. عرضها هيكون 5 سنتي عشان انا مخليه 20 سنتي، كل كسرة 10 سنتي هتكون بالشكل ده لو هتعمليه بكسرات. لكن لو هتعمليه بكالونة هقيس المسافة دي علشان احدد مكان الكالونة. هنا 10 سنتي ونص، ادي 10 ونص بالشكل ده. ده كده هيكون مكان الكالونة. فهجيب اول كسرة وهعملها بالطريقة دي. البعد ده 10 ونص او نص دوران الوسط، نص الربع ده. وهجيب الكسرة التانية وهعملها بالشكل ده. طبعا هنخيطها مسافة البنسة، مش هخليها بالشكل ده، يعني مش هخيطها من هنا بس، لا ده هتتخيط في حدود 10 سنتي او 12 سنتي مقدار البنسة. يعني لو تقدري كمان على حسب ذوقك، لو عايزة تزودي الخياطة بالشكل ده على حسب ذوقك تقدري تتحكمي فيها. شايفين كده شكل البنطلون ظهر. ادي الكالونة بالشكل ده. كمان لو مش عايزة تعملي قصة بالطريقة دي وتخلي القماش يكون واسع زي ما هو، مفيش مشكلة، على حسب ذوقك برضو. بس انا بحب اوريكم اكتر من طريقة علشان يكون عندكم اكتر من شكل، وعلى حسب ذوقك تقدري تحددي. هاخد العلامات بالطريقة دي علشان لما اجي اخيطهم شايفين طول البنسة
هنطبق القماش بالشكل ده، وعلى طول البنسة العلامات طبعا بتاعت الكالونة ظاهرة معايا. هخيط بالطريقة دي، بس انا هزود الخياطة شوية، يعني هخيط للمسافة دي. شايفين لما هخيطها هتبقى بالطريقة دي. ادي الكالونة معرفش ظاهرة ولا لا، بعد ما اخيطها هتبقى بالشكل ده. طبعا المسافة دي زي ما قلنا تتحكمي فيها على حسب ذوقك. ده الامام بعد ما خيطت الكالونة بالشكل ده. طبعا انتوا زي ما ملاحظين ان انا مش مخليه زيادة السوستة، علشان السوستة انا هركبها من الجنب. طبعا يرجع لرغبتكم، ممكن تعملوها من النص. ده كده الخلف بعد ما خيطت البنس. بعدين هجيب الامام والخلف واركبهم على بعض بالشكل ده، واخيط من الجنب، واخلي مكان السوستة واركب السوستة، وهنشوف هنكمل ازاي. الكمر هقص وارب بالشكل ده. هعمل قماش بالطريقة دي. العرض هيكون مطبق بالطريقة دي 6 سنتي، ومفروض 12 سنتي. بعد ما قصيت الكمر ده شكل البنطلون. ده البنطلون بعد ما ركبت السوستة. شايفين شكل السوستة السحري، جميلة جدا. وخيطته من الجنب من جوه بالطريقة دي. هاجي دلوقتي هقفل البنطلون من عند الحجر، هخيطه بالشكل ده، وهنيجي نشوف هنركب الكمر ازاي. ده البنطلون بعد ما ركبته. شايفين شكله بدأ يظهر حتى قبل ما اعمل له مكوى. وده الكمر. الكمر انا قفلته بالطريقة دي. شايفين تنيت 1 سم او 2 سم بالشكل ده، عشان لما اجي اعمل الكمر اعدله بالطريقة دي يكون سهل معايا. انا هخيط من جوه في المنطقة دي. هجيب الكمر بالشكل ده. شايفين ده كده عدلة الكمر. هركبها بالطريقة دي، هركبها بالشكل ده. هخيط على القلب بتاعة البنطلون. لما اوصل للناحية التانية هيكون في زيادة عندي في حدود 2-3 سم. هي هنا كبيرة بس انا هقصها في حدود 2 أو 3 سم بالشكل ده للزرار والعروة، فهخليهم زيادة بالطريقة دي. هخيط وهنيجي نشوف هنكمل ازاي. بعد ما ركبت الكمر بالطريقة دي كده اول خطوة. شايفين هاجي على العدلة بالشكل ده وهعمل الكمر بالطريقة دي. شايفين شكله نضيف ازاي. بعد ما اطبقه بالطريقة دي هخيطه مرة تانية بالشكل ده. برضو الناحية التانية هتنيها لجوه بالطريقة دي وهخيطها، ودي اللي هيكون فيها العروة او الزرار. ده شكل البنطلون بعد المكوى وبعد التشطيب. شكله جميل جدا، تحفة. ده برضو شكل السوستة والكمر، وادي العروة والزرار. شايفين السوستة شكلها جميل جدا. ادي الكالونة بعد المكوى. مقاس الكالونة برضو تقدروا تتحكموا فيها على حسب ذوقكم. انا عامله الكسر عرضها 5 سم، تقدروا تكبروا فيها يعني على حسب ما انتوا عايزين. تقدروا تعدلوا في الموديل. كمان طول الحجر انا عاملاه 28 على حسب المقاس اللي عندي. تقدروا تكبروا فيه، وتقدروا طبعا تشتغلوا بالمقاسات الموجوده عندكم. دي المقاسات اللي عندي.
شايفين شكل البنطلون تحفة، شكله جميل جدا. برضو زي ما قلت لكم الكالونة ينفع تعملوها كسرات، لو هتعملوها كسرتين او 3 هتعملوها كسرات ورا بعض بالشكل ده. لو كمان عايزين تعملوا 3 كسرات هتزودوا مقدار الكسرة التالتة 10 سنتي، او ممكن تقسموا 20 سنت على 3 كسرات، يعني على حسب ذوقكم. ولو عايزينها الكالونة بالشكل ده تقدروا تتحكموا في الموديل زي ما انتوا عايزين. الموديل جميل جدا وتحفة. وده كان الفيديو بتاع النهاردة، اتمنى ان يكون اعجابكم، اتمنى تكون طريقة سهلة اكون قدرت اوصل لكم المعلومة بسهولة.